القصيدة دي من القصائد المتعبة جدا بالنسبة لي، وأنا مش شايف لها مناسبة غير الحلقة بتاع النهاردة. يعني هي ما تتقالش إلا النهاردة، لكن هي يعني من القصائد المعروفة عندي ولها قصة. لما كتبتها، لما شفت الضحايا بتوع سالم اكسبريس اللي غرقوا اياميها بالمئات، وفجأة طلع لي واحد منهم كده، لقيته جاي لي بيزورني بعد ما مات يعني، وبيقول لي انا عمك فرج. ايه يا عم فرج ده؟ لقيت عم فرج ده طلع لي كده من وسط أمواج البحر، ومعرفش ليه سميته عم فرج في القصيدة. لكن أنا فاكر يوميها اللي يوم ما اتنشرت القصيدة، إن صحاني الصبح الدكتور زكي نجيب محمود أستاذنا الكبير، ولقيته بيقول لي أنا قريت القصيدة الصبح، لكن عم فرج أرقني وتعبني جدا النهاردة. عم فرج هو الفلاح المصري اللي ضحكوا عليه وهاجر وراح يزرع هنا وهنا، ولما رجع الأرض رجع ولم يجد الأرض كما كانت، ولا وجد الناس كما كانوا، وتغيرت أحواله وتبدلت به كل الأشياء، ولكن عم فرج ما زال متمسكا بالأرض، التراب والسكن والقبر. القصيدة عنوانها ماذا أصابك يا وطن؟ أنا من سنين لم أرى، أنا من سنين لم أرى، لكن شيئا ظل في قلبي زمانا يذكره. عمي فرج رجل بسيط الحال، لم يعرف من الأيام شيئا غير صمت المتعبين. كنا إذا اشتدت رياح الشك بين يديه نلتمس اليقين. كنا إذا غابت خيوط الشمس عن عينيه شيء في جوانحنا يضل ويستكين. كنا إذا حامت على الأيام أسراب من اليأس الجسور نراه كنز الحالمين. عيناه غارقتان في سأم السنين، وذقنه البيضاء تحمل ألف حلم للحيارى الضائعين. كم كان يمسك زخنه البيضاء في ألم، وينظر في حقول القمح والفئران تسكر من دماء الكادحين. لم يبق في الحقل الجميل سوى الثعابين العتيقة تنفس السم الدفين. لم يبق غير قطائع الغربان تنعي الموت في الزمن اللعين. لم يبق فوق شواطئ الدهر الحزين سوى العناكب والطحالب والأنين. كم كان يبكي كلما أكلت جيوش الملح قوت الجائعين. عمي فرج قد كنت أعرف وجهه المعجون من شوق الليالي والمواويل القديمة والحنين. دمه بلون النيل حين يجيء مختالا يشق الأرض، تصرخ في رباها الخضر أصوات الجنين. بيديه مسبحة وفي قدميه خف، علم الدنيا طقوس الصبر في الزمن الضنين. من ألف عام كان يمشي فوق نهر النيل
يسمع عن حكايا السارقين، سرقوه جسما ثم روحا ثم أصبح غنوة خرساء تحكي عن مآسي الراحلين. كم عاش يشرب دمعه المخلوطة من ماء وطين. قد كان آخر عهدي بالحلم حين يجيء شهر الصوم بالتمر الملوس بالتراب يسد جوع الصائمين. عمي فرج يوما تقلب فوق ظهر الحزن، أخرج صفحة صفراء إعلانا بطول الأرض يطلب في بلاد النفط بعض العاملين. همس الحزين وقال في ألم: أسافر كيف يا الله أحتمل البعاد عن البنية والبنين؟ لم لا أحج؟ فهل أموت ولا أرى خير البرية أجمعين؟ لم لا أسافر؟ كلها أوطاننا، ولأننا في الهم شرق بيننا نسب ودين. لكنه وطني الذي أدمى فؤادي من سنين، ما عاد يذكرني، نساني. كل شيء فيك يا مصر الحبيبة سوف ينسى بعد حين. أنا لست أول عاشق نسيته هذه الأرض، كم نسيت ألوف العاشقين. وطني سينساني، قد كان يذكرني إذا لاحت وجوه المعتدين. قد كان يذكرني إذا حلت مواسم زرعنا فيجيء يسرقها ويتركنا حيارى جائعين. حاربت يوما في صبايا فعاش مرفوع الجبين. حاربت كي يبقى عزيزا رغم أنف الظالمين. قد مات ابني في سبيلك يا وطن، كفنته في مهجتي ورسمته وشما على صدري أبا الهول العتيق يرد كيد الغاصبين. أنا لم أسافر في حياتي مرة، كانت حقول القمح في عيني نهاية كل هذا الكون. كانت ظلة الصفصاف أوسع من سماء الكون. كانت مصر في قلبي بلاد العالمين. ومضيت يوما كي أرى وجه النبي، سافرت من أجل النبي. كم طفت حول الكعبة الغراء أدعو الله أن يشفي فؤادي من حنيني للوطن. قد كنت ألمحه على الأستار مسجونا كوجه العدل في هذا الزمن. كان الحنين يفيض في نومي، فألمح أهل بيتي كل جيراني وزرعي والسكن. طيف الحنين يسور في قلبي فيجري في عيوني ألف نهر من دموع. كانت حقول القمح تصرخ في ضلوعي أن أطلال المزارع تشتهيك وحضنها الخالي يسائلك الرجوع. عمي فرج قد حان ميعاد الرجوع إلى الوطن. وطن وطن عدنا إلى حضن الوطن. الكل يصرخ فوق أضواء السفينة كلما اقتربت خيوط الضوء عاودنا الشجن. وجه الوطن في كل جزء في الحنايا ظل يسكنني ويورق كلما عصفت بأيام المحن. أهواك يا وطني فلا الأحزان أنستني هواك ولا الزمن. عمي فرج وضع القميص على يديه وصاح: يا أحباب لا تتعجبوا، إني أشم عبير ماء النيل فوق الباخرة. هيا احملوا عيني على كفي، أكاد الآن ألمح كل مئذنة تطوف على رحاب القاهرة. هيا احملوني كي أرى وجه الوطن. دوت وراء الأفق فرقعة أطاحت بالقلوب المستكينة، والماء يفتح ألف باب والظلام يدق أرجاء السفينة.
غاصت جموع العائدين، تناثرت في الليل صيحات حزينة، وتسمرت عيناه فوق الشاطئ الموعود راوده حنينه. كانت تلال الموج تحمل صرخة مكتومة الأنفاس يخفيها أنينه. عمي فرج قد قام يصرخ تحت أشلاء السفينة، رجل عجوز في خريف العمر من منكم يعينه؟ رجل عجوز آه يا وطني، أمد يدي نحوك ثم يقطعها الظلام، وأظل أصرخ فيك أنقذنا حرام، بالله أنقذنا حرام، بالله أنقذنا حرام. وتسابق الموت الجبان ما بين أمواج وحيتان وأعشاب، توارى العمر وانتحر الأمان، واسودت الدنيا وقام الموت يروي قصة البسطاء في زمن التغازل والتنطع والهوان. وسحابة الموت الكئيب تلف أرجاء المكان. عمي فرج بين الضحايا كان يغمض عينه، والموج يحفر قبره بين الشعاب، وعلى يديه تطل مسبحة ويهمس في عكتاب. الآن يا وطني أعود إليك توصد في عيوني كل باب، لما ضقت يا وطني بنا؟ قد كان حلمي أن يزول الهم عني عند بابك، قد كان حلمي أن أرى قبري على أعتابك. الملح كفنني وكان الموج أرحم من عذابك، ورجعت كي أرتاح يوما في رحابك، وبخلت يا وطني بقبر يحتويني في ترابك، فبخلت يوما بالسكن والآن تبخل بالكفن. ماذا أصابك يا وطن؟ ماذا أصابك يا وطن؟ تصبح على خير.